دا الباك علمي وقرا ال maths وال physique وال SVT باللغة العربيه. اطلع على الجامعه، والله لا سمع كلمة بالعربيه، وديك الفرنساويه الواعره. Alors maintenant on va aborder un autre chapitre، l'atomistique. كيبقى يقلد عينيه، يقلش في عينيه ودور، فهمت وزا. دخل دار l'économie، كاع كيسمعوا مصطلحات جديده. ما كاينش واحد l'accueil جديد في الجامعة pour intégrer l'élève le monde ديال la fac. صافي، ملي كيدخل ما كيلقى لا اعتناء لا اهتمام لا كذا، كيطلع ليه الدم. اش كيوقع له؟ كيضرب عامين 3 سنين كيخوي، او اللي كيدي الاجازة هو ضعيف مسخسخ مهري. ملي كيتخرج كيبقى chômage. انت ملي كدير باك ب 12 13 كتفكر في كل شيء الا في الجامعه. عرفت شكون اللي كيكتب في الجامعه؟ دابا كنتكلموا على الواقع هذا، ماشي كنحترم قيمة الجامعه، بالعكس، الجامعة هي اللي كتخرج الادمغه. شترا اللي بغى يوصل لمراكز البحوث العالية الكبيرة بزاف الجامعه. واخا، شكون هي اكبر شهادة السي ايوب اكاديمي؟ اكبر شهادة دكتوراه، فين كنديوها؟ في الضينه. Donc الا تتكلم غير على ال grade و le titre، راه اكبر grade كاين في la fac. كتقرا في l'ENSIAS وفي l'INPT، هادو زعما مدارس عليا المهندسين، ولكن كيدي ديبلوم مهندس وكيمشي يسجل، نعم سيدي، باش يدي الدكتوراه ديالو. فهذا وحتى هادو تابعين للجامعة حتى هما، غير هما des choses اللي هما spéciales. Donc عندنا اشكال في الجامعه، لا تستقبل جيل. وهذا راجع لمن راجع؟ نعم سيدي، الاساتذة الجامعيون المساكين. كيدي الدكتوراه ديالو كيفوت direct يقري، ما دارش une formation pédagogique مقاده على قواعدها، ما عندوش كيفاش يخاطب دوك الطلبة اللي جاو تالفين، يطلع لهم غير ال moral. انا كنقول الشهر الاول طلع غير ال moral وجيب لهم البندير وغني لهم وشطح عليهم. كاين هادشي، كيستقبلوك مزيان، كيتفاهموا معاك. وغير طريقه الالقاء ديالو كتخليك ما تركز معاه ما والو، ما كتبقاش كاع تكمل معاه. هذا مشكل يعني. وكتلقى عندك سبعة ثمانية الاساتذه، يمكن واحد الاستاذ اللي هكا عنده un don عند سيدي ربي، ماشي زعما كونوه. وحنا نخليو غير الكسايد. راه ما كنربيوش بالكسايد، ما كنقريوش بالعشوائيه، ما كنقريوش بالفوضى. قرايه العلم، العلم خصو الاعداد والتخطيط والانجاز والتقويم والمتابعة الحكيمه. الا ما عندكش هاد les étapes ما يمكنناش ننجحوا.